ابدا على موقع فريلانسر ولا اب وورك، ولا خليني في خمسات عشان بسيط وابن حلال؟ طب انا سمعت ان في مستقل كمان. الحقيقه الناس نصحتني موقع بيفوز اور ولا فايفر. ده تبع اللي ما يتسموش خلاص. لا طب ابن خالد صاحبي قال لي على موقع تاني انه جامد، ابدا عليه؟ طب اعمل اكونت على كل واحد فيهم والقط رزقي. انا اروح ابعت لناس عندها بيجات على الفيس، ولا انا كده بتشتت؟ تسهيلا لاي حد بيتفرج، الفيديو ده هتبقى متقسم كالاتي. اول حاجه انواع مواقع العمل الحر المختلفه، ودول هيبقوا نوعين كبار لمواقع العمل الحر كلهم بيندرجوا تحت. هنوضح الفروقات ديت ومزايا وعيوب كل نوع منهم، مع ذكر امثله على المواقع المشهوره في كل نوع. وانا الحمد لله اشتغلت في اشهر موقعين في كل قسم فيهم لمده 4 سنين مختلفه. الحمد لله وصلت ان ابقى توب ريتد في الموقعين المختلفين دول، فهحاول اني ابسط لك الفروقات وازاي تستغلها صح. ثاني حاجه بعد ما قسمناهم لنوعين كبار، هندخل في كل نوع ونفرق بين المواقع اللي موجوده هنا على حسب المقارنه فيهم. هتبقى من ناحيه شده المنافسه على الموقع، اسعار الموقع بياخد منك فلوس ولا لا عشان تشتغل عليه، طب بياخد منك كام، طب ايه هي نسبه الموقع اللي بياخدها منك لما تشتغل عليه وتسلم الشغل للعميل، كل حاجه تحت المسمى ده. ثالث حاجه تتفرج على مين وتسمع له في شروحات المواقع اللي هنذكرها عشان تحترف الموقع اكتر. يعني هي طبعا انا نفسي اقول اسمي في كل المواقع، بس انا مش هعمل ده لاني متخصص في موقع واحد وقوي فيه اللي هو موقع اب وورك، وده اللي فيه معظم خبرتي، فاقترح نفسي فيه ومعايا هقترح كام حد تاني انا لا اعرفهم ولا هم يعرفوني، بس انا شايف انهم هيفيدوك جدا انك تتابعهم على حسب الموقع اللي انت هتختاره. في الاخر بعد ما رشحت لك ناس تسمعها في كل موقع مختلف، هدي لك شويه نصايح عامه تخليها قصادك دايما في اي موقع انت هتختاره عموما. هقول لك على بعض المصادر اللي هتفرق معاك في رحلتك دي ان شاء الله. بتصريح مهم جدا، كلامي هيبقى من نطاق خبرتي الشخصيه وخبرات اصدقاء ليا، ناس تانية كتير انا سمعتهم واتعلمت منهم على مدار ال8 سنين اللي فاتت. ما تاخدهاش حاجه مسلم بيها، لانك ممكن تلاقي اللي عنده تجربته الشخصيه اللي تعارض كلامي في نقط معينه، بس غالبا نتفق مع بعض في معظم الامور. ولو لقيتني بميل لموقع معين وبرشحه، فهيبقى لان نطاق خبرتي وخبرات غيري اللي اعرفهم كانت مرشحه ده، بس لا مانع انك تنجح في غيره. انا بنصحك وانت اعقلها وتمام. مواقع الفريلانس يا صديقي بتقع تحت نوعين كبار: جيج ماركت بليسز، ريموت جوب ماركت بليسز. الجيج ماركت دوت عباره عن خدمات مصغره انت بتعرضها والعميل بيشوفها فتعجبه فيشتريها منك. موقع اونلاين بيبقى فيه انا وانت وغيرنا بننزل اننا مثلا بنصمم لوجوهات بالسعر الفلاني، لو عاوز الملف يتبعت لك هنزود كذا، لو عاوز لوجو بطريقه مختلفه هنزود كذا، وغيرك منزل خدمه ثانيه بيقولوا انه بيمنتج الفيديوهات ال 30 ثانيه مثلا ب $10، ولو عايز يبقى دقيقه كامله هتبقى ب $15، وجنبك واحد ثاني قال انه ال 30 ثانيه ب $50، الدقيقه ب 100 عادي، وممكن تلاقي بايع اضعاف اللي سعره ارخص اصلا. والعميل بقى يدخل الموقع دوت ويكتب هو عاوز ايه، وتظهر له الخدمات بتاعت الناس دي كلها قصاده في النوع اللي هو كتبه، ويفضل ينقي بقى الناس اللي منزلها ويختار حد منهم عجبه يكلمه عشان يبداوا البروجكت بتاعهم سوا. من اشهر موقع دي موقع فايفر اللي احنا مقاطعينه، بس احنا بنذكره لانه اشهر موقع فيهم، وناس كتير ما عندهاش المعلومه انه مقاطعه بيروحوا يشتغلوا عليه. بالمناسبه ده كان اول موقع انا اشتغلت عليه لما بدات فريلانس لمده 4 سنين، وسبته وانا عندي تقييم كبير عليه مع اكتر من 270 عميل اشتغلت بالفعل. بس البديل بتاعه موقع خمسات، موقع عربي لذيذ منافسته فيها الكلام شويه، بس هنتكلم بالتفصيل بعدين في الجزء. من مزايا المواقع دي بقى انها اسهل في انك تتقبل عليها وتلاقي عليها عملاء، وده لانها معموله عشان العميل هو اللي يروح لك مش انت اللي تدور عليه. والحقيقه هتبقى فرصه كويسه جدا انك تبدا تتاقلم على نظام الفريلانس على طريق المواقع دي. غالبا لسه بيبدا بحب انه يجرب عليها الاول، وانا شخصيا بنصح بده بحيث انه يتعلم فيها ازاي يظهر خدمته ويبلورها ويشوف غيره بيعمل ايه فيتعلم منه. عيب المواقع دي انها مش مواقع مستقبل، يعني هي مصممه لوظائف سريعه، عميل دخل طلب منك حاجه انت عملتها له فساب لك تقييم وتوكل على الله، احتمال كبير جدا ما تشوفوش تاني، هتستنى بقى لما غيره يجي لك ويشوف شغلك ويطلب منك الحكايه دي. واسعارها غالبا بتبقى قليله شويه، في ناس ارقامها عاليه جدا بس ده مش الشائع على المواقع دي، المعظم اسعاره عاديه متوسطه واقل من المتوسط كمان، وده عشان هم غالبا ما عندهمش القدره على النقاش مع العميل في الاول فيقنعوه باختلافاتهم ونقط قوتهم فيطلبوا اسعار اقوى. لا، العميل هو اللي بيروح لهم بناء على السعر اللي هم محددينه ويدخل يكلمهم لو عجبه. بص هجيب لك من الاخر 4 محلات لازقين جنب بعض بيبيعوا شنط، انت شايف من بره كده شنط شكلها مختلف ولذيذ، بس مش فاهم بقى ليه تفاوت الاسعار الغريب بينهم، فتبص عليهم وتختار السعر اللي يناسبك وتكلم صاحب المحل وتمشي بناء على اللي هو يقوله لك. على العكس بقى لو كان اصحاب المحل هم اللي شايفينك انت عاوز شنطه راحوا لك يقولوا لك بص يا باشا شنطتي دي الخامه فيها افضل من غيري وفيها سوست كتير وهتستحمل معاك وانا بصنعها بالطريقه الفلانيه، هو باع لك كلام في الاول واقنعك بيه وممكن يبيع لك بسعر اعلى. ده بقى بالظبط المواقع الريموت جوب ماركت بليس. عميل بينزل انه محتاج
حاجه معينه تظهر في الموقع لكل الفريلانسرز المختلفين، اللي بيعرف يعمل المهاره دي ويلاقي الوظيفه دي ظهرت قصاده او هو بنفسه اللي بحث عليها وظهرت له، وقتها ممكن هو اللي يروح للعميل ويقدم عليها، يبيع للعميل هو متميز فيها ليه ويبيع له الكلام ويقدر يجيب اسعار احسن. والعميل بقى بيبدا يفلتر العروض اللي وصلت له، يختار الانسب ليه في المهاره والسعر وكل التفاصيل ويشتغلوا سوا. من اشهر مواقع دي موقع اب وورك وموقع فريلانسر، وهتلاقي دايما بقى بينهم خناقه ومين الافضل مين الاقوى، نظرات مؤامره بتتعمل عليهم وكلام كتير. بس بما اني متحيز في الفيديو دوت فهتحيز لاب وورك، بس هقول لك ليه بعدين. وكمان في موقع زي جيف بير اور، ده انا اشتغلت عليه زمان كان كويس جدا، دخلت عليه وبصيت عليه قبل ما اعمل الفيديو دوت وكان لسه الحمد لله في الرمق وفي عرب شغالين الله ينور عليه ومنافسته اقل من المواقع التانيه. طب هي المواقع دي بقى بفلوس عشان تشتغل عليها ولا عادي انك تقدر تقدم ببلاش؟ ولا الموقع نفسه بيخصم منك فلوس قد ايه؟ ولا النسبه عامله كام؟ الحقيقه يا صديقي ان المواقع القويه زي اب وورك وفريلانسر بفلوس عشان تقدم على وظيفه، حتى لو مش بفلوس مباشره، وهقول لك ازاي. وده على عكس المواقع العربيه او المواقع الثانيه الاقل في القوه زي خمسات ومستقله مثلا. فعندك اب وورك مثلا في حاجه اسمها كونكتس، ودي عمله الموقع اللي بتستخدمها عشان تقدم بيها على وظائف. الموقع بيديك مجاني 10 كونكتس شهريا، تقدر انت بنفسك تشتري اكتر بسعر 15 سنت للكونكتايه الواحده، على حسب الوظائف اللي انت رايح تقدم عليها. في اللي بياخد منك 4 كونكتس، في 6، في 8، في 12، في 16 كمان. موقع زي فريلانسر دوت كوم بيديك مزايا بفلوس عشان عرضك يظهر في الاول وتبروزه للعميل، وده اللي للاسف بيخلي الموقع دي صعبه للي لسه بيبدا وما عندهوش قدره انه يستثمر في ده، بيخليها احسن للناس اللي موجوده من فتره نسبيا لانهم شويه عندهم القدره على الاستثمار. بس صدقني ده كله بدون تظبيطك لاكونتك وتحسينك لطريقه التقديم ملهوش اي لازمه. معظم مواقع العمل الحر بتاخد منك نسبه ما بين 5 ل 20% على ثمن البروجكت اللي بتشتغله مع العميل. لو شغلانه $100 هياخدوا منك $10 على موقع اب وورك و$5 على موقع فريلانسر و$20 على موقع خمسات ومستقل. طب انا اسمع لمين بقى واقرا ايه عشان اتقل في المواقع المختلفه؟ هو انا اصلا محتاج اني اتفرج على حد واذاكر فريلانس؟ صديقي انت بتتفرج عليا حاليا، فانت الحمد لله مدرك اهميه انك تاخد خبرات غيرك. اللي بتضرهم هم اصلا واخدين خبرات غيرهم، كل واحد فينا بيطور على التاني بخبرته الشخصيه ويجرب ايه اللي ينفع معاه وايه اللي ما ينفعش معاه وازاي يحسن من نفسه ويبدا يعرض النصيحه على غيره. وهنا انا هرشح 2 من الاجانب الكويسين جدا في المجال ده، هم اشهر 2 في موقع فريلانسر وموقع اب وورك، كل واحد فيهم كاسب اكتر من $2 مليون. مات ستاركي وده اشهر حد على موقع فريلانسر، وقناته هتلاقيني سايب لك اللينك بتاعها في الديسكربشن، وعنده نصايح قويه جدا هتفيدك لو ندخل الموقع ده. وكمان ايفن فيشر وده من اشهر الناس على اب وورك، وانا شخصيا كنت اشتركت في الكورس المدفوع ليه قبل كده، وبيقول الخبرات ليه جميله جدا واستفدت منه كتير، وقناه اليوتيوب بتاعته فيها نصايح حلوه جدا لو عايز تبدا على موقع اب وورك. وبعدها هنصحك انك تروح تقرا خبرات الناس على موقع اب وورك في المدونه بتاعه اب وورك اللي هي عاملاها للناس شارك خبرات. يا سلام بقى لو تطلع صايع كده وتدخل على الجزء اللي العملاء نفسها بتكتب تجاربها على الموقع وبتنصح غيرها من العملاء التانيين يعملوا ايه عشان يختاروا الفريلانسرز بناء على ايه. صدقني هتستفاد جدا لما تلاقي العملاء بيقيموا فريلانسر، وهتعرف ايه الاخطاء اللي انت حاول ما تقعش فيها. اما بقى لو هتكلم عن ممكن تسمع مين من العرب، انا ما كانش عاشب انك تسال السؤال دوت، يعني انا اعمل لك فيديو مخصوص بشرح لك فيه فريلانس كامل، وهتلاقيني اشرح لك موقع اب وورك في 40 دقيقه كامله وحاطط لك فيه خبره 8 سنين، ولا سلسله خمسات اللي جبنا فيها عميل في اول شهر مع معظم الاصدقاء وهتستكشف برعي فيه اللي انت لسه ما تعرفوش دلوقتي. فاكيد وصل لك انا عاوز اقول ايه. بس الحقيقه انا مؤخرا بقيت احب اتفرج على خبرات الاصدقاء الفريلانسرز العرب اللي بينشروا خبراتهم على اليوتيوب او الفيسبوك جروبز. انا حد متفاعل على جروبز الفيسبوك الخاص بالفريلانسرز، وشفت تجربه حد لذيذ جدا اسمه ايهاب فايز، هو لا يعرفني ولا انا اعرف، بس انا حبيت وصفه لتجربته في موقع اب وورك، ودخلت قناته لقيت زميل كفاح محترم جدا باين من فيديوهاته، ولقيت عنده نصايح جميله حقيقي. فدي نصيحه خالصه بدون اي حاجه، انا برشح الناس انها تشوف القناه بتاعته وهسيب اللينك بتاعه في الديسكربشن. برشح كمان اكيد جروبز الفيسبوك، اكتب اب وورك كده على الفيسبوك وشوف جروبز متجمع فيها العرب، هتلاقي فيها افاده عظيمه جدا، وهتلاقي ناس كتير قويه جدا احسن مني ومن كتير غيري، بس ما عندهمش قناه يشرحوا فيها او مش بيحبوا ان هم يظهروا سوشيال ميديا، بس هتلاقيهم بيساعدوك جدا لو عندك اي سؤال وحابين انهم يشاركوا اجاباتهم وخبرتهم وقت ما انت تحتاجها، وهيشجعوك ويحمسوك في رحلتك الطويله دي اللي هي ان شاء الله تتم على خير. كان في موقع انا عملته من سنه اسمه فريلانزاويه، بحاول كل فتره ننزل عليه مقالات تساعد اي حد لسه يبدا في المجال وتاخد بايده بنصايح مهمه عمليه انا مجربها بنفسي والحمد لله نفعت معايا. هسيب لك برده الموقع بتاعها هو كمان في الديسكربشن، بيحاول تبقى تاخد لفه فيه. ولو هنفضل بقى في فوطه سريعه كده في اخر الفيديو كنصايح عامه قبل ما تختار الموقع اللي انت رايح له، انا واحد زمان بدات في 4 مواقع في نفس اللحظه، فايفر وباكد احنا حاليا مقاطعينه، وكان معايا موقع اب وورك بخمسات وفريلانس. انت متخيل يا مان كنت بسعى هنا وهنا وهنا وهنا، مش مركز في حاجه، مقتنع اني اجرب في كل واحد واشوف انهي الاحسن ليا، مع ان صدقني في ناس كتير نجحت في كل موقع مختلف منهم لوحده، الحمد لله عملوا مصدر دخل كويس جدا منه. فانت محتاج الاول تقعد مع نفسك وتشوف هل
هل انت من الناس اللي عاوزه تاخد الفريلانسر دوت لفتره يا عم سنه 2 3 بجانب كليتك مثلا، بعدها تسيبه وخلاص وهتنطلق في المجال بتاعك الرئيسي؟ اقول لك وقتها فكر في الجيج ماركت اللي شرحناه فوق، هتاخد فيه ان شاء الله وظائف سريعه باذن الله، يبقى فيه مصدر دخل تعرف تجيبه في فتره شويه سريعه نسبيا عن الريموت جوبز ديت، وهتعمل مصدر دخلك وبعد كده ممكن تسيبه خالص. انما لو انت حابب الفريلانس يبقى مصدر شغل مستمر ليك باذن الله، اقول لك فكر جديا في الريموت جوب ماركت بليسز. وفي كلا الحالتين يا صديقي انا هنصح نصيحه شخصيه، وانت واحد لسه بيبدا من البدايه خالص ما عندوش خلفيه في الفريلانس، الاول روح اشتغل مع الوسط المحيط بيك من ناس انت تعرفها على الفيسبوك او السوشيال ميديا، واعرض عليهم انك تشتغل معاهم حاجه تبع مهارتك بسعر رمزي بسيط، بحيث انك تتعلم الطلبات بتبقى عامله ازاي والتعديلات وتتاقلم على الشغل. بعدها كنصيحه شخصيه هقول لك روح مثلا موقع زي خمسات، اكتسب خبره الالتزام عليه وانك تقدر تعمل خدمه قويه عليه، لان اللي يقدر يعمل خدمه ويبلورها بطريقه كويسه جدا على مواقع الجيج ماركت بليسز يبقى فاهم وظيفته ومهارته قوتها في ايه، هيقدر انه يبلور ده مع العملاء بعدين لما يتنقل المواقع الاقوى زي اب وورك او فريلانسر، هيبقى اسهل انه يقنع العملاء بنقط قوته. تاني طبعا اللي متابعني هنا عارف ان بالنسبه لي موقع اب وورك هو اقوى موقع عمل حر، محتاج جهد كبير فيه عشان ربنا يكرمك وتقدر تتنافس عليه، بس هو حقيقي يستحق. هتلاقيني في القناه بحاول اشرحه بكل طريقه ممكنه وبشرح كل خبايا، وممكن تبدا انك تشوف سلسله خمسات اللي كنا لسه منزلينها من شهر وتدوس معانا فيها في الاول خالص، ولما ربنا يكرمك على خمسات تقدر تكمل شغل عليه، وبالتوازي تستكشف موقع اب وورك مثلا وتاخد لفه فيه، او موقع بيوم بالاور او اي حاجه من ذكرناها. بس كده يا صديقي اشوفك ان شاء الله في فيديوهات قادمه ثانيه على خير، والسلام عليكم.